السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. انا والله ما فهمت خاوتي، سخانه كيما هذه في دارك ما تسلكش، في دارك ما تسلكش، climatiseur ما يمشيش، l'électricité تروح، تلبس شورت تسخن، تقعد عريان تسخن، كيما دير تحير، وزيد تجيك ضياف يا عجبه. وين راك جاي يا خويا؟ وين راك جاي؟ راني في داري راني souffrir. وين راك رايح تزيد déranger الناس؟ الرب العالي كاين حتى عنده climatiseur واحد غير هو وولادو، ويزيد يروح له هو ويزيد يدخل معاه، وين يديرك في وسط ال climatiseur؟ دوك تاس واحد قاعد في دارو هو م dégoûté وكاره وسخانه قاتلاتو، على جالك انت تروح لهم يلبسوا كاع لابسين حوايجهم، واحد يقول لابس سروال، واحد لابسه خمار، واحد لابسه جبه تغطي في يديها. عيب اخويا العزيز، روحوا للبحر اخويا، ماهوش وقت باش تروح ضيف، هذا وقت البحر خويا، روح للبحر، تمشي تقعد في الدار في الدار. ما فهمتش انا يا اخي، راك véhiculé، روح للبحر، روح دي parasol وقعد في البحر، برد كرعيك تشمس، دير bronzage حاجة، جاي عندنا العرق، انا في العرق وزدت جيت تزيد في العروقات، ونزيدو حنا نوضو الكوزينة هذيك عندنا 3 ايام ما دخلناش ليها، بسبتك انت نروحو نوضو الكوكوطه هذيك الدور المقلع، زد السخانه 50 وزيد نشعلو الكوكوطه ونشعلو الدنيا تولي 180 والعروقات، وتقول لي واش راك لاباس؟ مانيش لاباس صراحة، كي جيتني مانيش لاباس، يعني من جميع راح تقول له واش راك، راح يقول لك لاباس فوق القلب، يعني راك زدت déranger، تهيقي للدنيا راك déranger. مالا ماذا بك اخويا ما تروحوش ضياف للناس، ما تروحوش ضياف للناس، روحوا للبحر، روحوا عوموا الرب العالي، ولا قعد في دارك، وحده من الزوج، يا تشد دارك روح للبحر، ما تروحوش عند الناس، الناس راهي كارهه في دارهم. انا نعاود لكم، électricité ما كاش، الماء ما سخون، ديروا في الفريجيدير ما يبردش، الفريجيدير ما تمشي، كل حاجة راهي حابسه، رانا ها في الديار رانا قاعدين هكا، زيد تجي انت تقعد دير معنا هكذاك. مالا ماذا بك اخويا روح للبحر. هيا السلام عليكم.